الحاجة السلام عليكم، كسموك كسماك الله الحاجة. خزاني حليمة ولدي، حليمة ولدي، خزاني حليمة. خزان حليمة، شحال عندك من عام الحاجة؟ ولدي شحال عندك من عام؟ شحال عندك من عام؟ عندي ولدي بالك عندي ولد 88. 88، الله يبارك. هذه حاجة 88 سنة، اليوم راه كرمتها السيدة ناصرة. تفضلي السيدة ناصرة. واه تفضلي. السيدة ناصرة غادي تسلم على الحاجة، غتسلم عليها. ها هي وينه. طبعا الفرحة تاع السيدة ناصرة، ها هي استقبلت اللواتي. الحاج ها هي وينه، كرميها، تفضلي. بارك الله فيك، بارك الله فيك، الله يعطيك الصحة. جمعي الحاجة، جمعي. نشوفوا مع الحاجة الأخرى. الحاجة الاسم تاعك شنو قلتي لنا؟ ليزا قاسمية. الحاجة قاسمية غادي تكرمها الأخت، تفضلي. أرواحي منا الحاجة، أرواحي من، أرواحي من، تفضلي. حنا نشكروا السيدة نصيرة اللي دارت لهم هذا الاحتفال، اللي هو الحقيقة احتفال متواضع، لأن استقبلت أمهات كبارات الله يبارك. ها هي واحدة فيهم. مبروك عليك الحاجة، وعيد سعيد، عيد سعيد، بارك الله فيك. تفضلي، تفضلي. زيدي شوفي لنا نصيرة واحدة منهم. فتيحة راح يكرمي. وراه معنا حتى الحفيدة، معنا حتى طفلة حفيدة الله يبارك.